تعال احفظك كل ما يخص الهارت ميرمرز في اقل من دقيقتين، ولكن في الاول محتاجين نتفق على حاجتين. ركز معايا في الكلام. الحاجه الاولى ان احنا عندنا فور فالفز: الترايكاسبيد والميترال والبلمونري والاورتيك. والحاجه الثانيه ان احنا عندنا مرحلتين: سيستول ودايستول. مرحله السيستول هي المرحله اللي بتنقبض فيها الفنتركلز عشان تضخ الدم لباقي اجزاء الجسم، وبيكون فاتح فيها البلمونري والاورتيك. منطقي لانه عايز يطلع الدم من القلب. وبيكون قافل فيها الترايكاسبيد والميترال. طب وبالنسبه لمرحله الدايستول، مرحله الدايستول بقى بيفتح فيها الميترال والترايكاسبيد عشان يسمحوا بمرور الدم من الاتريا للفنتركلز، وبيقفل فيها البلمونري والاورت. وبيني وبينك كده انت خلاص ما عدتش محتاجني، انت كده فهمت اللعبه كلها. اي مشكله هتحصل في الحاجات دي هتعمل ميرم. تعال لي بقى في مرحله السيستول وقسمها لي لثلاث حاجات: ايرلي سيستوليك، ليت سيستوليك، وواحده كده في الاخر اسمها بان سيستوليك. هقول لك عليه. في الايرلي سيستوليك هنقسم الموضوع لحاجتين: هل الميرمر ده كان لاودر مع الانسبيريشن ولا مع الاكسبيريشن؟ لو كان لاودر مع الانسبيريشن فانت في الانسبيريشن بتستخدم اللنجز، اذا انت عندك بالمونري ستينوزس، وضيف لي عليها اتريال سيبتال ديفكت. اما بقى لو كان لاودر في الاكسبيريشن فانت كده معناه ان انت عندك مشكله في الاورطه، اذا ده اورتيك ستينوزس، واضيف لي عليها هايبرتروفيك اوبستراكتيف كارديو مايوباثي. اما الليت سيستوليك فبيجي مع حاجتين ما لهمش ثالث: الميترال فالف برولابس والكو اركيتيشن اوف الاورتا. شكلك نسيت ان في حاجه اسمها بان سيستوليك. اول لما تشوف البان سيستوليك اعرف ان اجابه السؤال او التعامل مع الحلقه بقى سهل جدا، لان انت عندك ثلاث حاجات ما لهمش رابع: mitral regurg, tricuspid regurg، و ventricular septal defect. مرحله الدايستوليك برضه هنقسمها لمرحلتين: يا اما ايرلي دايستوليك يا اما ميد اور ليت دايستوليك. الموضوع مش محتاج حاجه، انت في الايرلي دايستوليك هتعكس عكس الايرلي سيستوليك. فانت في الايرلي سيستوليك كان عندك ايه؟ بالمونري ستينوزس واورتيك ستينوزس. هنا هيبقى عندك بالمونري ريجرجيتيشن واورتيك ريجرجيتيشن. طب والميد والليت دايستوليك؟ ما انا لسه قايل لك اعكس، هيبقى عندك مايترال ستينوزس او ترايكاسبيد ستينوزس، واضيف لي عليهم بقى سيفير اورتيك ريجرجيتيشن. لسه عندك اخر واحد: الكونتينوس ماشينري ميرمر، وده بيحصل مع البيتنت داكتس ارتريوزس. في بقى عندنا اختصار اسمه رايل. قولوا لي في الكومنتس ده اختصار ايه. ما تنسوش تعملوا سيف للفيديو وشير مع اصحابكم، لايك وفولو عشان تشوفوا محتوى زي ده. سلام.